شتي النهار اللي غادي تبغي توقف على رجليك غادي تلقى بزاف ديال الناس ضدك، وفي بزاف ديال المرات غادي يكونوا ناس قراب ليك ماشي كلهم باغيين لك الشر، يقدروا يكونوا خايفين عليك. وللاسف النهار اللي غادي تغلط ولا تفشل في شي فشل صغير غيبداو الانتقادات، يقود تجلس في خدمتك، ياك وصيتك وما سمعتيليش، ياك لشي حاجة ما كتعرفلهاش. وإلا صبرتي وخدمتي وقفتي على رجليك الهضرة كتغير وكتولي تسمع عبارات بحال وراه غير صدقات لك، ولا ما تثيقش راه هادشي ديالك ماشي مضمون. وما حدك كتنجح وتخدم والهضره ديال الناس كتبدل. هادوك اللي كانوا كيقولوا ما غاديش تنجح وهادشي ما منوش كيوليو يقولوا لك واش هادشي فيه الفلوس، حتى حنا عندنا الامكانيات احسن منك ونقدروا ننجحوا فيه. ومن بعد كيتغير الاسلوب تماما وكيجيو يطلبوك باش توريهم الطريق. هاد الناس كيبغيو السهلة وما كيلقاوهاش. انت خصك تختار الصعيبه وتخدم عليها باش ما تجيش حتى انت تقول للناس كيفاش درتو لها. وشنو بالك؟